changer, peut-être il y aura les changements, peut-être je sais pas. Mais quand elle a menacé, elle nous a fait des menaces, etc. وهي مع زوزو مع جوج الشنطة. Mais c'est grave. Voilà, exactement. حاولك نبداو معنا لو سوجي دو ديسكسيون. شوفي دوكا يا امال بوبي، يا البوبي يا الكلبه، دوكا نفضحك، دوكا نعطي لهم الصحيح هنايا في يوتيوب. يرحم اللي خلق هذيك الانترنت، يرحم اللي خلق هذيك الانترنت. لازم هذا اللي خلق الانترنت وهذاك اللي خلق لي سيت ويب، الان لازم نعطي لهم الدعاء الجمعه باش يدخلوا للجنه ديريكتومون. وتاني je vais remercier infiniment society.com et مع lespagesblanches.com اللي تمد الصحيح، اللي تمد لي زادريس تاع دي بيرسون. انت يا امل بوبيه quand tu m'as appelé avec ton numéro de téléphone personnel يا البوبيه، oublie pas qu'il y a les pages blanches, les annuaires inversés. D'accord? عطاولي le nom تاعك، le prénom، l'adresse تاعك، وين راكي تسكني exactement، وين راكي تخدمي exactement يا البهلولة تي كون، vraiment tu es con. Au lieu d'appeler avec ton numéro privé, d'accord? Avec ton numéro privé, appelle-moi avec un numéro de n'importe quel numéro. Tu m'as appelé à mon numéro de téléphone personnel. Mais ici, ça n'existait pas, les pages blanches. Je t'ai eu. Ça n'existait pas, les pages blanches. Personne, parce qu'ici, quand j'ai acheté ma puce, je l'ai acheté avec... c'est une puce prépayée que j'ai acheté. Voilà, c'est pas... Comment dirais-je? C'est pas on peut dire c'est une puce... j'ai pas déclaré ma puce. C'est une puce, on peut dire personnelle. Ça m'a déclaré, ni notaire, ni wallo. Ni adresse, ni wallo. Donc, on va الفضيحة. Amel Boubi, actuellement le CV. Le travail. واش راهي تخدم دوكا امل بوبي؟ امل بوبي تخدم en tant que agent d'incendie dans une ville de ski. راكم فهمتوا؟ راهي تخدم agent d'incendie dans une ville de ski. Après راهي تطفي في النار بالاكستنتور اللي تطفي النار هي. Le nom de la ville. الاسم تاع واسمها بالعربيه لا فيل بالعربيه اوكي لا فيل تفهموها واسمها انسي لا فيل هذه واسمها انسي سي une petite ville touristique d'accord voilà c'est agent de voilà ce n'est pas pompier c'est agent de sécurité d'incendie هاوليك اللي تخدم هي واسمها لا فيل هذه واسمها انسي. Horaire de travail. L'été, tu travailles dans un parking de 7h jusqu'à 1h du matin. يا بوبيا راك تخدمي من 7 تاع الصباح حتى الوحدة تاع الصباح راكي تحرثي. Voilà, c'est la frontière. C'est la frontière de la Suisse, exactement. شحال تخلصي للساعة؟ تخلصي 5,5 euros à l'heure للساعة اللي راكي تخلصي يا بوبيا. دوكا عطيت لا سوسيتي لو نون دو لا سوسيتي حبابي ما نقدرش نعطي لكم لو نون دو لا سوسيتي. علاش pourquoi je voulais pas vous donner le nom de la société باش كاين بزاف qui sont mauvais comment dirais-je une mauvaise foi يعيطوا لا سوسيتي هذه يعيطوا لهم انا جي لو نون دو لا سوسيتي عيطت قلت لهم جوزوا لي فلانه جوزوا لي فلانه عيطوا للسونتر دابيل تاع لا سوسيتي جوزوا لي الفلانه هذه وهدرت معاها ابر من تماك جبت صحيح هاوليك دوكا نرجعوا على لا في بريفي تاع بوبيا
Toi, Amel Boubia, tu as trois enfants, d'accord? Deux garçons et une fille. بصح دوكا علاش يا امل بوبيه tu es en train de nier الطفل الثالث. السؤال دوكا يبقى مطروح ليك يا امل بوبي. السؤال يبقى مطروح ليك دوكا الا كنت امراه ريبوندي على السؤال تاعي علاش tu es en train de nier le troisième enfant. علاش pourquoi هذا السؤال المطروح لك السؤال المطروح واحد. السؤال الأول هو علاش tu es en train de nier le troisième enfant. هاوليك يا أمل بوبية الكلبة خوك دوكا نرجعوا على لا فامي تاعك. يا أمل بوبية الكلبة خوك صباغ اسمه عماد داكور وعندك حسام الصغير خوك الصغير اللي تزوج غير كيما وعندك نسيم مرة هنا ومرة لهيك مسحور بودالي ربي يشفيه وفاتح اللي تزوج في عنابة جمجم والشيرة جمجم راكم 100 personnes qui est en train de voir le live نحب 100 جيم جمجم والشيرة جمجم ماكسيموم جمجم ماكسيموم باسكو اللايف هادي تسنيالا جمجم والشيرة كسروا هذيك الجمجم كسروه. وانت يا بوبيا دوكا راكي حوستيهم في الدار الا راهم رجال خاوتك. انا تجي اختي تحوزني في الدار نقتلها نذبحها الا تجي اختي تحوزني في الدار نذبحها هنا نذبحها داكور. حوزتيهم في الدار لان رجعت الدار على اسمك. خواتك يا بوبية ما راهمش رجال انا نقولها لك ديريكتومون ما راهمش رجال. 1% تاع لي زورمون تاع الرجال تاع لا تستيرون ما عندهمش داكور. القلاوي ما عندهمش غير يقطعوا هذيك اللي عندهم. حوزتهم من الدار رجعت الدار على اسمك. دركا خوتك يعيطوا الفيفي داكور ويميناسيو فيهم في هذيك الزوج خوتك اللي راهم عيطوا الفيفي ويميناسيو فيها. ديجا الا كاينوا رجال ما تعيطش المراه تميناسي فيها. عيط الراجل وراجل تميناسي فيه داكور. ما تميناسيش المراه باسكو المراه الي فابله فيفي الي فابل مسكينه بصح فيفي 10 و10 من خواتاتك الي با فابل. ابخي هادوك خاوتك يا زوج خاوتك يا بوبيا هادوك زوج دجاجات وكيلو تشينا. هذا واش نقول لك انايا. وخاوتك البنات علاه ما تهدرش معاهم. عندك خاوتك البنات يا بوبيا علاش ما تهدرش معاهم. هذيك تاع الحروش مسكينه شحال عندها ما دخلتش للدار وعندها وليد واسمه وسيم وهي اسمها سهيله. وعندك ثاني خوتك ثانيه واسمها ريما اللي راهي جارتك في انسي. وثاني راكم مزوجين بزوج خاوه داكور. راجلك وراجلها خاوه. راجلك مع عائلة قاف سا قاف وصاد يبدا من القاف وثاني يبدا من القاف لو ديرني مو تاع لو نوت فامي تاعو صاد وهو اسمه محمد داكور. راجلك je vais pas prononcer le nom de famille de Taratulek. Il n'y aura pas un suivi de justice. Bini ou Binek. D'accord? Je vais pas prononcer le nom de famille. Même la société de Taratulek, je vais pas la prononcer. Aoulik. ثاني راجلك عنده شركة تاع تريسيتي في هوت سافوا. سبحان الله
نشكر بزاف سوسيتي بوان كوم اللي راهي تفضح. نشكرك يا سوسيتي بوان كوم مع لي باج بلانش. نشكركم اللي راكم تفضحوا بلي زادرس بكلش. بلوس لو كابيتال سوسيال تاع راجلك اللي فتح الشركه تاعو سي 5000 اورو. لو كابيتال دو ديبار. هاوليك. تاني سبحان الله، واحد تطفي النار، واحد يدير تريسيتي، وواحد صباغ، وخوك صباغ. سبحان الله سبحان الله. عائلة هايلة قسما بالله، غير عائلة هايلة بزاف من بزاف. عائلة ماهية سبحان الله. فيسك انت طفي النار يا بوبيا، علاش ما طفيتيش النار في الفشلوق تاع زوزو، الغابة امازون اللي تشعل فيها النار؟ الفشلوق تاع زوزو تشعل فيها النار وضاد فيها غابة امازون. علاش ما طفيتيش النار تاع صاحبتك العزيزة؟ علاه؟ باسكو راك تطفي النار بالاكستنتر. علاش ما طفيتيش النار تاع زوزو، الفشلوق تاع زوزو اللي نضت فيها النار؟ انت يا بوبيا من مواليد 1977 في سكيكدا في اكتوبر، داكور؟ الى انت مراه وتقولي تكذبيني انا، داكور؟ اخرج ليكسترا نيسونس تاعك. شتو ديفي يا القحبه، خرج ليكسترا نيسونس تاعك. الى تكذبيني انا، الى تقولي انا الكذاب، انا نكذب، خرج ليكسترا نيسونس تاعك. سي سامبل، خرج ليكسترا نيسونس تاعك. خبي اسمك، خبي كلش، وري برك لا دات دو نيسونس. بصح جامي تقدري تكذبيني. كملت لك خوب، جامي تقدري تكذبيني يا امل بوبيا. وتاني انتيا تسكني في الفيلاج نتاعك، وتسكني وين تسكني اكزاكتومون؟ اسمو ماجوز تشيش. بكري اسمو روبير فيل، المعروف بالبصل والقمح يا بوبيا. يا بوبيا، سي بور سا تحبي البصل والقمح. يالله، المعروف في البصل والقمح. دركا يا بوبيا، الكلمة راكي عجوزة رقم 2 مور زوزو. دوكا نسموك العجوز الساحرة باسكو رحتي ديري القبول عند منيرة على لا سوسيتي تاع راجلك، وقلتي على لا سوسيتي تاعي، وتدير السحر والشعوذة وكاع استغفر الله يا ربي، قل اعوذ برب الفلق منك. مي سي غراف يا العجوز الساحرة. وكديني يا موني تاني، دوكا نقول لك نسميك موني، دوكا وكديني كي كنتي تقحبي في عنابة وسكيكدا قبل ما تزوجي، وتقولي في دارك وتوكلي في داركم، باسكو بكري كنت تقحبي في سكيكدا وعنابة، وكنت تسمي روحك موني. ياك يا بوبي الكلبة، قبل ما توصل الفيفي قبل ما توصل الفيفي ومنيرة، باسكو انا فاطمة السود ما على باليش كاع اوت. قبل ما توصل الفيفي ومنيرة شلي فمك عشان خطرها. شوفي يا موني، توكلي في داركم، ودورك تقولي نحارب الفساد وانت الفساد الرقم 1. اخرج كذبيني بيني وجهك الى راني نكذب. ودوك نحط تصاورك يا بوبيا، دوك نحط تصاورك، ديري اكديلي الى راني نكذب، سينا نحط تصاورك ديريكت.
نحط تصاورك، نحط ليكسترا نيسونس تاعك، ونحط ثاني لا سوسيتي وين تخدمي. لا سوسيتي وين تخدمي ما نقدرش نقول لا سوسيتي وين تخدمي. من انا سوي انسان كومون دير سوي ان بون بيرسون. ما الحبس كيف نقولوا جو تو بيردر طون امبلوا، نحي لك الخبزه تاعك. لا ما نحبش نحي لك الخبزه تاعك. هاوليك يا بوبيا دوكا سا توا دو جوي ماتنون. بيني لنا بلي نتيا واش راني نقول دوكا كذب. كذب الا تكذبيني قولي ديريكتومون انا كذاب. قولي ديريكتومون انا كذاب الا كنتي امراه. هاوليك يا بوبيا. جيسبر كو مون ميساج اي كلير بلوتو. وتاني يا فيفي نوجه رسالة لفيفي. فيفي رانا معك، غير ما تقلقيش، ورانا معك اليوم الغدوة. والسلام عليكم.